أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أول كلمة طيبة ربنا باك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ماني گواہی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرگی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Salama kelime. Salama kelime توحید mani akela la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa la yamutu abada jul jalali wal ikram biyadil khair wa ala kulli shay'in qadir. Pensamos كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب